الله يسخر الامور. بسم الله الرحمن الرحيم. ورجعنا لكم بمحبوبة الشباب، طوموبيل sport الجولف 4. الجولف 4 صراحة اللي باقا شادة السوق، شادة الثمن، شادة راسها في السوق المغربي، رغم انهم خرجوا الجولف 5 ولكن الجولف 4 ديما كاينه. والدليل انني كنحط الطوموبيله ديال الجولف 4 كيطلعوا في المشاهدات، كيطلعوا في الناس كتعيط على مولاها، وفاش كنحط شي طوموبيل اخرى ولا الجولف 5 ما كتطلعش مزيان بحال الجولف 4. لذلك جبت هاد الجولف 4 جديدة مرة أخرى. إذا في هذا الفيديو هذا غتعرف على الثمن ديال الجولف 4، غتعرف على جميع المعلومات، غتشوف الطوموبيل من برا، من الداخل، البنوات، غتشوف الموتور، غدير en marche قدامك، غتسمع الصوت ديال الموتور، غتمشى قدامك، غتشوف ال coffre، غتشوف جميع الجزئيات ديال هاد الطوموبيل الجولف 4. ما عليك إلا أنك تتفرج في الفيديو، تستمتع بهاد الجولف 4 هذه اللي أنا صورتها بيدي بالكاميرا ديالي، تبارك الله، يعني كل شيء باين في هذا الجولف 4 هذه. ما عليك انك كما قلت تستمتع بالفيديو، تعرف رقم الهاتف ديال مولاها، تعرف الثمن، تشوف جميع التفاصيل، وديك الساعة لك الاختيار اختي اخي انك تتصل بصاحب السيارة او لا ما تتصلش. مهم اللي ما شرا يتنزه في هذا الفيديو. جولف 4 تبارك الله حلاوة، الصبيغه زينة، كلشي زين فيها. انا استمتعت وانا كنصور وانا كنمونطي في هذا الفيديو، انا استمتعت بهذا الجولف 4 تبارك الله. اذا غادي نبداو على بركة الله بجميع التفاصيل ديال الطوموبيل. نتوما تشوفوا فيها من برا تبارك الله نقية نقية، مازال وصل وركب وسوق وسير عيش الحياة مع راسك، من بعد عاد ما تفكر لا صلاح لا والو. مبدئيا البنوات بربعه باقيين جداد. هادشي اللي كتشوف في الفيديو هو اللي غتشوف في الحقيقة الا جيت عند مول السيارة وشتي الفيديو مباشرة، جيتي الطوموبيل وشتي غتشوف هادشي مباشرة. تبارك الله راه الكاميرا كتصور مزيان، هانتوما داكشي اللي كاين كتشوفوا فيه. اذا على بركة نبداو المعلومات، وانتم كتشوفوا الاصدقائي خوتي خواتاتي في الفيديو، كتشوفوا في الطوموبيل هانتوما راه الزاج électrique بربعه ديال البيبان، فيها جايبه l'écran، جايبه la clim، الحموريه تبارك الله جايبه la clim، الزاج électrique بربعه البيبان، jantes aluminium بربعه، والبنوات جداد ها هما l'écran، انت تشوف فيها l'écran، ممكن تفرج في الماتش ديال المنتخب هنا، ممكن تفرج في جميع الامور. الموتور sixième vitesse، موتور 115 sixième vitesse. اذا هاد الجولف 4 هادي، نسيت يعني بديت بالعموريه ونسيت انني نعرف بالطوموبيل والموديل والديوانه. الموديل 2002، الديوانه 2010. تبارك الله مازال واقفة، مازال كاينه في السوق ومازال مقبولة ايضا حتى في السوق المغربية. راه شفت السوق ديال البروج، شفت السوق ديال خريبكه، راه مقبولة الطوموبيل، كتمشى كتباع كتشرى، يعني ما تحصلش لك في يدك نهائيا. هاد الجولف 4 ركبتها تقنع وشد فلوسك، ما عندناش مشكل. اذا المدينة كتواجد في مدينة خنيفره. مرحبا بكم في عاصمة زايان مدينة خنيفرة. اللي اتصل مولاها، رقم الهاتف ولطلب من صاحب السيارة غادي نكتبو في العنوان، غنكتبو في العنوان ديال الفيديو، غادي يكون رقم الهاتف مثبت في العنوان، بحيث ان مثلا ان شاء الله الرحمن الرحيم فاش غادي تتباع كتزول العنوان وكيبقى الفيديو، يعني باش ان فاش شحال من واحد يعني تحرجت معاه تنحط رقم الهاتف في الطوموبيل، يعني في الفيديو فاش كتباع كيبقاو الناس يتصلوا به واش ديك الطوموبيل تباعت ولا ما تباعتش، وهي تباعت. اذا رقم الهاتف غتشوفوه في العنوان. الثمن مولاها تيقول انها كتبقى ب7,160,000 ريال. طبيعة الحال و100% قابله للنقاش. هاد التكايه ديال الشيفور شفتوها، الصالون ها هو من برا من لور، التكايه ديال الشيفور كاينه، sixième vitesse، نقا تبارك الله، الحاك وركب سيرت رولي مع راسك، خويميات ديال اللور، الزاج électrique كما قلت بربعه ديال البيبان كلها زاج électrique. الطوموبيل راه نقية لويا تبارك الله، لون الدرهم ما شاء الله. اذا قلت الثمن كتبقى ب7,160,000 ريال، قابله للنقاش اكيد 100%. يعني الا انت تخرج من الفيديو عارف الثمن، عارف رقم الهاتف، عارف المعلومات، شفتي هذا الفيديو هذا اللي درت بالطوموبيل حرفيا كندور بها كاملة، كنفتح البيبان بربعه، كنشد ال jantes بربعه، كنشد البنوات بربعه، كنفتح حتى ال capot، كنشد الموتور، غادي نفتح حتى ال coffre، غتشوفوا ال coffre كيف داير، يعني غتخرج عارف جميع التفاصيل من بينهم الثمن، بينهم كلشي. ما عليك الا انك يا اتصل مولاها يا ما اتصلش. المهم ها انت شتي السوق شنو فيه، عرفتي الثمن اللي كيدور في السوق، عرفتي بزاف ديال المعلومات. هذا هو يعني الفكرة الاساسية ديال قناة بيع سيارات في المغرب. هادشي علاش كنطمحوا باش انك تكون هاد الكاميرا ديال اللور، كنطمحوا ان كلشي يكون واضح، كلشي يكون هو هذاك، وما عليك الا انك تكمل. اذا هانتوما ال coffre شفتوا داكشي نقي تبارك الله. دابا غادي ندور عاوتاني لعند الموتور، غتشوفوا الموتور وغنديروا en marche قدامكم وغتسمعوا الصوت ديال الموتور حتى هو غتسمعوه على عينيكم، وكلشي تبارك الله اللي ما شرا يتنزه كما قلت. يعني صراحة راه شحال من طوموبيل انا راه كنصور وانا كنستمتع بالتصوير ديالها وبالمونتاج ديالها، وكتشوف الطوموبيل وليت الحمد لله عارف مجموعة ديال المعلومات ديال السيارات وانواع السيارات. غير مني بديت هذه القناة ديال بيع سيارات في المغرب. هادشي اللي كاين. يعني نتوما تشوفوهم من القدام، الطوموبيل راه نقية، الطوموبيل راه نقية تبارك الله. تبارك الله. شوف انتم الموتور TDI 115 sixième vitesse. هادو من المعلومات ديال الموتور. انا غنطلب من صاحب السيارة انه يدير en marche السيارة باش تسمعوا الصوت ديال الموتور. غادي نسكت انا شوية من الهضرة وغتسمعوا صوت الموتور مزيان. والله يسخر الامور، الله يدخلها الصحة والسلامة هذا اللي خداها فيما كان في انحاء المغرب. اذا الطوموبيل قلت لكم كتواجد في مدينة خنيفره. اذا هو دار ليها en marche. انا دابا غادي نسكت باش تسمعوا صوت الموتور فقط. اذا هادشي اللي كان الاصدقاء في الفيديو. ما تنساوش الاشتراك في القناة باش ديما يوصلكم الجديد، والله يسخر الامور، الله يدخل الصحة والسلامة اللي خداها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعمونا بالاشتراك في القناة باش ديما يوصلكم الجديد، وتحية خالصة.